عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا اذكروا الله، لا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا حلو وان شاء الله يعجبكم، اضغطوا لي لايكات كتير وشجعوني دايما انزل لكم كل جديد باذن الله. النهارده الفيديو بتاعنا وصفه كده للاسهال، هتمنع الاسهال عند الطيور تماما. يعني الناس اللي بتعاني من اسهال المزمن عند الفراخ البيضاء، النهارده باذن الله الوصفه بتاعتي اللي جابت حوالي 3 مليون مشاهده، وهي وصفه ممتازه يعني بجد. اللي هيستخدمها هيدعي لي. من اول استخدام هتمنع جميع انواع الاسهالات، يعني اي اسهال عند الفراخ، اي اسهال، اي يعني بصوا اينما كان اللون بتاعه، يعني اذا كان اللون بتاعه ابيض احمر اصفر اي نوع، هتستخدمي الوصفه دي باذن الله هتجيب معاكي نتيجه فوريه. ايه هي الوصفه بتاعتي وممكن استخدمها من امتى؟ انا ممكن استخدمها من اول يوم على فكره كوقايه من الاسهال، لكن لو انا حابه ان انا اعملها علاج هيبقى ليها اضعاف مكثفه، يعني هنكثف الكميه. هي الوصفه بتاعتي هقول لكم النهارده. لو انت هتستخدميها كوقايه من اول يوم، مش هتستخدمي اي علاجات للاسهال او اي مطهرات معويه، هتستخدمي الوصفه دي. عايزه اقول لكم اقسم بالله الناس بتكلمني تقول لي احنا مربيين الفراخ لحد البيض على الوصفه دي، يعني لحد البيض على بيعملوها او بيستخدموها من غير اي تحصينات تماما، يعني مفيش تحصينات خالص، بيستخدموها مكان اي تحصين للفراخ. وللفراخ البيضه استخدموها من غير اي علاجات وعلى ضمانتي انا باذن الله. اول حاجه كده وانا هستخدمها كوقايه، يعني هجيب لتر ميه وعليه معلقه زعتر ومعلقه شاي تقيل، معلقه شاي، وهغلي على النار، هغلي على النار لتر الميه ومعلقه الشاي كويس جدا. وبعد ما اطفي على النار هحط معلقه الزعتر واغطي عليهم واسيبهم لما يبردوا خالص، وهنزل الوصفه خام بدون اي اضافات، يعني مش هضيف اي حاجه عليها. هي الوصفه بتاعتي دي بس من غير اي اضافات ميه عليها، دي وقايه. طب لو انا هستخدمها علاج بقى، لو عندي اسهالات مزمنه يعني عند الطيور، هستخدم لتر ميه وعليه معلقتين من الشاي، معلقتين كبار من الشاي مغليين على النار لمده دقيقه، وبعد كده هطفي على النار، هطفي عليهم النار خالص، وهضيف الزعتر عليها وهغطي عليه برده لمده ساعتين، وبعد كده هنزله للفراخ. هنسى اي اسهالات شفتوها عندي، يعني بصوا هتحسوا ان انتوا ضيعتوا التربيه هدر كده، علاجات ومصاريف بدون اي داعي يعني. لكن باذن الله الوصفه هتستخدموها هتجيب نتيجه من اول مره. هستخدمها مره واحده، ولو لقيت في اي اثر او عايزه استخدمها مره ثانيه وقايه مفيش مشكله، ثاني يوم هستخدمها. يا ريت الوصفه بتاعتي تكون الصبح، يعني تكون الصبح قبل الاكل، قبل ما تحطوا لهم اكل على الجوع يشربوا الوصفه عشان تربط معدتهم وما تشوفيش اي انواع من انواع الاسهالات تاني عند الطيور تماما. يا رب الفيديو بتاعنا يكون عجبكم، والناس اللي جربت الوصفه دي قبل كده وكلمتني وقالت لي عليها ان هي وصفه حلوه جدا وجابت معاهم نتائج فوريه، يكتبوا لي في الكومنتات، واشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.